متابعينا الكرام، وين ما كنتم، تحية طيبة من القلب إلى القلب. اليوم حابب أتكلم عن موضوع مهم بهم موضوع صناعة الألعاب ومستقبل الصناعة هاي. موضوعنا لليوم هو ألعاب الجوال أو الموبايلز أو السمارت فونز جيمز. ألعاب الجوال قاعدة تفرض نفسها واقع لا يمكن تجاهله، واقع يعني ملموس وصناعة كبيرة وعم تكبر وبتاخد شير كبير في السوق على حساب أجهزة تانية، أجهزة البي سي وأجهزة الكونسولز والأجهزة المحمولة الهاند هيلدز. ألعاب الجوال بتحقق إيرادات وأرباح كبيرة لا يمكن تجاهلها. يعني مثلا على سبيل المثال في النصف الأول لسنة 2020، هنشوف التشارت مع بعض لحتى نقدر نتصور صافي الأرباح في النصف الأول سنة 2020 بلغ تقريبا 20 بليون دولار، 20 مليار دولار، موزعة بالشكل التالي: 11 مليون، تقريبا 11 مليون ونص رايحة لشركة أبل للأب ستور، و7 مليار رايحة لجوجل بلاي. إيش بدنا؟ الرقم لا يستهان فيه أبدا. بدنا إنه قاعدة تنمو. لاحظوا كمان من 2016 ل 2020 في نمو تقريبا الضعف، يعني خلال 4 سنوات الأرباح جابت الضعف تقريبا زي ما انتم شايفين، من 10 مليار في 2016 للنصف الأول 2020 وصلت تقريبا 20 مليار. إيش بدلنا هذا الكلام؟ بدلنا إنه صناعة قاعدة تزدهر، قاعد يصير فيها بومينج. تمام، وقاعدة تاخد شير كبير في السوق، صناعة الألعاب في 2022 معظم جمهورها مختلف متنوع، يعني مش بس أطفال، مراهقين، شياب كمان. ولاحظ عزيزي المتابع إنه الطفل مثلا اللي في السنة 2022 في السنة هاي كان عمره 10 سنوات، هو انولد تقريبا ما بين 2011 في سنة 2011 2012. تمام، هاي السنة اللي طلع فيها الجوالات التاتش، السمارت فونز، مزبوط، ايفون والجوالات المشابهة لها أو المنافسة لها في ذاك الوقت. فهذا الطفل، أنت بتتكلم عن طفل ولد ونشأ وترعرع وكل شيء حواليه سمارت فون. يعني حتى أمه أو والدته في المنزل بدها تطبخ، بدها تغسل، تعطيله الموبايل على طول. أهله بدهم مثلا يتسوقوا بشكل سلس وبدون إزعاج، بيعطوا له السمارت فون، بيفتحوا له على التطبيقات سواء كان ألعاب أو تطبيقات زي اليوتيوب وما شابه. تمام، فهذا الطفل ما يعرف إلا هذا الجوال، يعني انولد على الدنيا وهو كل اللي يعرفه في الحياة السمارت فونز، سواء كان تابلتس أو جوالات. وبالتالي من الطبيعي جدا أنه كان يتوجه لمتجر الألعاب ويتعرف على الألعاب من خلال هذه المنصة اللي هي منصة الألعاب زي جوجل بلاي والآب ستور. عشان نتصور تقريبا قد إيش حجم الماركت، خلينا نشوف هذا التشارت لحتى نعرف بالضبط إحنا عن شو قاعدين نتكلم. التشارت اللي اخترت لكم إياه تشارت الجيمز ماركت في 2018. ليش أنا فضلت أجيب لكم 2018؟ لأنه 2018 كان النمو طبيعي للألعاب، ما في أي تأثيرات خارجية كبيرة زي اللي بيصير الآن مثلا في الأحداث الأخيرة، الحرب الأخيرة في أوكرانيا، أو مثلا جائحة الكورونا اللي حصلت في 2019.
فالفيجرز اللي حناخدها هنا حتكون فيجرز ممثلة representative. تمام. لاحظ عندي عزيزي انه ماركت الجيمز كان في 2018 احنا بنحكي كماركت كسيلز مش كصافي ارباح. تمام. بلغت المبيعات تقريبا في السوق ما يقارب 138 بليون اوكي دولار، طبعا يو اس دولار. منهم يا عزيزي 51% رايحه للموبايلات او بانواعها طبعا، سواء كان سمارت فونز او تابلت جيمز. اوكي طبعا واضح انه يعني معظم الرقم رايح للجوالات، تابلت اقل طبعا، بس 51% من الماركت راحت لالعاب الجوال على حساب البي سي جيمز وعلى حساب اجهزه الكونسولز اللي هي زي البلاي ستيشن والنينتندو سويتش والاكس بوكس وخلافه. يعني 25% كونسولز و24% بي سي و51% نفسها. طيب هل هذا شيء جيد ولا شيء سلبي؟ في الواقع ما فيك تحكم عليها من برا انها سلبي او ايجابي. راح نتطرق لبعض السلبيات وبعض الايجابيات ونشوف كيف السلبيات هاي ممكن تصير ايجابيات. تمام. او نستفيد منها ونتماشى مع هذا الواقع اللي قاعد يفرض نفسه. اكبر سلبيات العاب الجوال من وجهة نظري هي رقم 1 الجودة، الكواليتي. الجوالات محدودة بالطاقة، في الطاقة، في الكاباسيتي، في الإمكانيات، في السرعات، محدودة كتير. وبالتالي هذا بيعمل ليميتيشن للديزاينر أو الديفلوبر لما يجي يعمل جيم. راح يضطر إنه يعمل داون جريد للجودة أو يتماشى مع جودة الجوال لحتى اللعبة تمشي، تكون compatible مع الجوال. وأحيانا بيسووا تضحيات كبيرة بالكواليتي على حساب إمكانيات الجوال. فجودة ألعاب الجوال نوعا ما أقل شوية من جودة ألعاب البي سي والكونسولز. على الرغم أنها في الفترة الأخيرة الجوالات صارت جبارة وخرافية، صارت متوحشة. يعني أنا شفت ألعاب مواصفاتها لا تقل عن مواصفات جيل اللي هو البلاي ستيشن 3 أو البلاي ستيشن فيتا، لا تقل عنها. ألعاب بجودة 1080 بي 60 فريم بالثانية، ألعاب خرافية وبتلتعب على الجوالات بكل سلاسة. أوكي. فموضوع الجودة هذا قاعد برضه بيتحسن بس بشكل تدريجي أو بشكل محدود. العيب الثاني من وجهة نظري أيضا اللي هو موضوع التحكم، الكنترول. أجهزة الجوال هي عبارة عن شاشة لمس تتراوح طولها ما بين 5 بوصة إلى 6 أو 6.5 بوصة للسمارت فونز، ومن 6.5 لعند شفت أنا تابلتات 13 بوصة وحتى 14 بوصة. شاشة تاتش بس خالية من الأزرار، أزرار التحكم أو يد التحكم. وبالتالي هذا أيضا بيعمل صعوبة في التحكم. وأحيانا التحكم بيجي على حساب الشاشة، بيحطوا الأزرار جوا الشاشة، وبالتالي ما بتديك منظر جميل وتحكم سلس. وهذا أيضا بينعكس على نوعية الألعاب اللي بيحطوها. نوعية الألعاب اللي بيحطوها يعني ألعاب الشوتر مثلا صعب التحكم فيها لأنها بتحتاج تو أنالوجز، أو ألعاب البلاتفورمر 3D بلاتفورمر أو الأدفنشرز 3D أدفنشرز، هاي ألعاب محتاجة تحكم سلس في الكاميرا مثلا. صعب جدا أنك تجيبه على شاشة التاتش. وبالتالي هذه تعتبر عيب من عيوب الجوالات. جدير بالذكر أنه نذكر أنه شركة سوني كانت شركة سباقة وبتفكر من برا الصندوق، وفترة من فترات عملت جوالات بأزرار اكسبيريا، ما خاب ظني اكسبيريا بلاي أو اكسبيريا جيم. كانت عبارة عن جوالات مدمج فيها يد التحكم. هاي صراحة كانت فكرة ثورية، وبالنسبة لي كان حل عملي جدا لموضوع التحكم. بس ما بعرف ليش سوني اتخلت عن هذه الفكرة.
ممكن لأنه في نفس السنة اللي تخلت عنها عن الفكرة هاي طلعت جهاز البلاي ستيشن فيتا، فكانت خايفة إنه يأثر على سوق الفيتا. ممكن أعتقد هذا السبب، فتخلت عن الفكرة وطرحتها بالكامل. أنا أرجو من شركة سوني إنها إذا بتسمعني أو أي شخص من الشركة إنهم يعيدوا النظر في هذا النوع من الجوالات ويرجعوا يتبنوه مرة تانية، لأنه عملي وبيحل مشكلة الكنترول أو التحكم. العيب الثالث أيضا ممكن نحكي عنه هو موضوع السعر. البرايس ماتر. معظم ألعاب الجوالات بتكون مجانية. كيف يعني مجانية؟ خلينا نوضح شوي. هي مش مجانية بالمعنى الحرفي، هي بتكون المعنى الأصح أو التسمية الأصح إنك تسميها free to start. يعني بخليك تلعب اللعبة أول شيء، تتعرف عليها، تشوفها، تنبسط عليها، تعمل تجربة عليها. بعد فترة من الزمن بيوصلك لمرحلة إنه خلص عشان تتجاوز هذه المرحلة لازم تبدأ تدفع. وهون الدفع بيتم على مرحلتين. في ناس بيكون عندهم فير برايس، بحط مثلا سعر معين، بقول والله إنه أنا لعبتي مثلا تسوى $5 أو $10 خلافه، بقول لك ادفعها لحتى تقدر تكمل. أوكي، بعد ما تخلص الديمو أو التجربة، الفترة المجانية. وفي ناس لا، تفكيرهم شوية أخطر، بيروحوا لموضوع اسمه المايكرو ترانزاكشنز. موضوع مستنزف لجيوب اللاعبين بشكل فظيع، وناس كتير مدمنة على هذا الموضوع ومش عارفة تتخطى هاي المشكلة، وبيلجأوا. في ناس، أنا شفت ناس بيلجأوا لنفسانيين، أطباء نفسانيين لحتى يساعدوهم على تجاوز هذا النوع من أنواع الإدمان. مؤثر كتير عليهم وكاسر جيبتهم مظبوط. مايكرو ترانزاكشنز بتكون يعني تحويلات مالية صغيرة جدا ما بيشعر فيها اللاعب، تصل للدولار وأجزاء من الدولار، سنتات يعني. أوكي، فهو بقول لك أوكي بسيطة، $1 أو نص دولار، 20 سنت، بيستسهل، بس بيجد نفسه في نهاية الشهر صرف مبلغ وقدره. يعني أنا بعرف ناس بوصل صرفهم $200 في الشهر على لعبة واحدة بس، تخيل. لغاية أنا شفت ناس على اليوتيوب صريحين يعني، وبيحكوا إنهم صرفوا ما يقارب $1000 في الشهر على لعبة واحدة. طبعا يوم ما ابنك يكتشف موضوع الفيزا أو الماستر كارد، يا ويلك سواد ليلك. هذاك يوم مشؤوم يعني. أوكي، طبعا إذا وقعت في إيده لابنك عليك العوض، يعني خلص لك ميزانية البطاقة. فموضوع السعر هذا أيضا موضوع مشكلة أو عيب، فينا نعتبره كعيب. ليش؟ لأنه معظم ألعاب الكونسولز أو البي سيز بتكون فير برايس، يعني المصمم بيحدد بادجت معين، بقول لك لعبتي والله بتسوى هالقد، تمام. ومن فترة للتانية بيعملوا ديسكاونت على منصة الشراء 20%، 30%، أحيانا توصل 70%. فعشان هيك اللي بده يشتري ألعاب أنا بأنصحه إنه ما يشتريها من الداي 1 أو الداي 0، اليوم الأول للعبة، يحطها في المفضلة ويصبر عليها شوي، بيحصل على ديسكاونت مجزي، تمام. هذا موضوع بالنسبة لموضوع السعر. العيب الرابع من وجهة نظري أيضا هو موضوع التصميم. وموضوع التصميم والكواليتي متقاربين كتير، ولكن بالنسبة للديزاين أنا إيش اللي أنا قصدته بهذه النقطة؟ الألعاب اللي إحنا متعودين عليها، الجانرز أو الفئات واضحة جدا. ألعاب طول عمرنا مثلا على أجهزة الكونسول يا إما نلعب ألعاب أدفنشرز، ألعاب RPG، ألعاب أكشن RPGs، ألعاب شوترز، سبورتينج، ريسينج، تمام. واضحة جدا معالم الجيمز. بالنسبة لألعاب الجوال، هم ابتدعوا أو اخترعوا أنواع جديدة ما أنزل الله بها من سلطان. يعني ألعاب الديفندرز مثلا، ألعاب الرن، ألعاب الجو، ألعاب فهمتوا علي كيف؟ ألعاب اللي هي امشي واجري ونط. ما فيها تنوع زي التنوع
اللي موجود في ألعاب الكونسولز، والجانرز أو الفئات فيها غير واضحة المعالم، تمام، زي ألعاب الكونسولز. هذا يعتبر عيب، أنا شايفه بالنسبة لي عيب. بالنسبة للمميزات، مميزات ألعاب الجوال، أول نوع اللي هو التنوع لا حصر له في ألعاب الجوال. عندك ألعاب تناسب جميع الأعمار وجميع الفئات، من عمر 3 سنوات إلى عمر 60 أو 70 سنة. كل فئة من الناس راح تلاقي، أو كل شريحة راح تلاقي نوع من الألعاب اللي يناسبها. فهذا التنوع الرهيب ما كان موجود في ألعاب الكونسولز. ألعاب الكونسولز كانت محدودة، وهذا بيودينا للميزة الثانية اللي هي الأكسسبيليتي أو إمكانية الوصول. الآن مع وجود السمارت فونز أصبح من السهل جدا الوصول للعميل أو للاعب وين ما كان. زمان أنت عشان تشتري لعبة أو تلعب لعبة كان لازم أول شيء تشتري الكونسول، الجهاز تبعها، وبعدين تشتري اللعبة، وطبعا اللعبة بتكون لها ميزانية، وانت طبعا غالبا بتكون طالب بدك تحوش لحتى تحصل على المبلغ اللعبة، بعدين تشتري اللعبة، بعدين تشغل اللعبة في البيت، ما فيك تلعب برا البيت، وبعدين في مكان محدد وعلى جلسة محددة أمام تلفزيون البيت، والتلفزيون أحيانا بصير أهلك بدهم يتابعوا عليه الأخبار، مسلسلات، مش عارف شو. فجوال لا، الجوالات عالم آخر، افتح واضغط، يعني اضغط وتمتع، تمام. وين ما كنت، حتى في الحمام، في ناس بتلعب في الحمام، في ناس بتلعب في المواصلات العامة، تمام، في ناس بتلعب أثناء الأكل. فسهولة الوصول هاي تعتبر ميزة، تمام. العميل ممكن توصل له في أي لحظة، وممكن تستهدف أي شريحة في أي وقت، تمام. هاي ميزة تانية. الميزة الثالثة زي ما قلنا، الموضوع الجودة قاعد بيتحسن شوي بسبب تطور التكنولوجيا الرهيب اللي قاعد تصير في أجهزة الجوال. أجهزة الجوال الآن فيها بروسيسورات أو معالجات خرافية. يعني زي ما قلت لكم، أنا شفت ألعاب من ناسي بالضبط أي جيل، بس هو جيل اللي هو كان البلاي ستيشن 3. جيل البلاي ستيشن 3 أنا شفت ألعاب بجودة البلاي ستيشن 3 والبلاي ستيشن فيتا تلتعب على الجوال بكل سلاسة. فهذا مبشر، هذا شيء ميزة إيجابية. في المستقبل ممكن الألعاب توصل لتقنية حتى 4K. ألعاب جيل البلاي ستيشن 4 ممكن نلاقيها، لا أستبعد خلال السنوات القادمة إنها تكون تنزل على منصات الجوال أو السمارت فونز. الميزة الرابعة اللي هي زي ما قلنا سرعة التطور أو القفزات الرهيبة اللي قاعدة تصير في الجوال. هاي كلها هاي ميزات كتير. يعني أنا صراحة يعني هذا الميزات اللي بتخطر لي الآن في بالي. في ميزات كتير يعني لا حصر لها، وعلى الجانب الآخر في عيوب كتير لا حصر لها. ولكن المحصلة أو الختام، إيش اللي بدي أقوله؟ اللي بدي أقوله إنه ألعاب الجوال واقع لابد أن نتعايش معه، شئنا أم أبينا. الجيل الجديد، جيل السمارت فونز وجيل الجوالات، ما يعرف الكونسولز. يعني في أطفال ما يعرفوا الكونسولز، ما عمرهم لعبوا ألعاب على الأجهزة الجوال. ما يعرف مثلا إيش يعني أتاري، ما يعرف إيش يعني كمبيوتر العائلة، تمام. بالنسبة له هاي أساطير الأولين تمام. فهذا الجيل قاعد بيكبر، وسوق الجوالات قاعد بيكبر، بياخد حصة كبيرة. وبالتالي إحنا لازم كجيمرز إنه نحاول نتماشى مع هذه الألعاب. وبناء على ذلك أنا توصلت لفكرة برنامج جديد إن شاء الله حتشوفوه على القناة تبعتي، إنه بيناقش أو بيتناول ألعاب الجوال، وحنحاول نعمل استعراض خاص لألعاب الجوال على هذا البرنامج. أوكي، وحنجيب لكم فيه ألعاب بطلة يعني إن شاء الله. فاستنونا، راح نعلن عنه، راح نعلن عن
البرنامج قبل نزوله إن شاء الله على القناة. وهيك أعزائي كانت نهاية الحلقة لهذا اليوم. بتمنى إنه ما أكون يعني تقيل عليكم وما شعرتوا بالملل، ولكن هذا موضوع أنا بالنسبة لي حاسس إنه مهم جدا، كوني من جيل الثمانينات، جيل اللي هو جيل الفيديو جيمز. يعني إحنا، يعني أنا لما كنت طفل مثلا في عمر 9 سنوات أو 10 سنوات كانت الفترة الذهبية لألعاب الفيديو جيمز. كانت تقريبا نزل وقتها جيل اللي هو 16 بت، ألعاب ال 16 بت، وكان هذاك هو العصر الذهبي لألعاب الكونسولز. فلأني من هذاك الجيل بشعر بالغيرة على أجهزة الكونسولز، وبحاول بقدر الإمكان إني أعرف الجيل الصاعد، الأطفال الأعزاء والشباب، لهاي الفترة الذهبية من الجيمز والألعاب الجميلة، هاي الألعاب الكلاسيكية. ووظيفتي أنا كجيمرز بالدرجة الأولى وكيوتيوبرز بالدرجة الثانية إني أعرفكم على هذه الأيام الجميلة وهذا الجيل الرائع. بتمنى أكون إني ما طولت عليكم. إذا كانت هذه أول مرة لكم في قناتي لا تنسوا تسووا سبسكرايب، ونشوفكم إن شاء الله في قضايا وحلقات تانية.